عادل، اقعد عاقل، لا ما تقلقش جدك، d'accord؟ وماما؟ نهار الجمعة نجي نديك. تحبني قدن هكذا؟ كتر. إما لا قدن هكذا، شفت؟ إما لا لازم تقعد معايا سمانة ولا زوج. مامي، وعلاش راني نبكي وانا مانيش حابة نبكي؟ هذاك البصل اللي دمع، إلا حبيت حبس وليدي. لا لا، ما نحبش الطيب هايل. جدي، وش معناتها fidèle؟ هيا هيا، روح المضرب واحد اخر، هيا. فيك الخربة، ما عجبكش الكاغط؟ وين راح نصيبو سينما هنايا؟ هاوا شكيت هاد الافلام ماشي مليح للدراري. مالك تاع الدراري. إيه، يا لا لا، راكي دايرة كيما يهوالك يا. راك مقلق أمانة. ما بقى بيناتنا والو، لازم نطلقوا. ما كنتش حاب هكذا، كنت حاب نقعدوا نتعشاو ونتكلموا مع بعض بلا ما نتخاسروا. نحب لك غير الخير يا وليدي العزيز. أبرا، je te promets que.